السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي في الله، مرحبا بكم مع أم نبراس. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة خفيفة نظيفة اللي هي كل واحد يعاني من السعال من الكحة، وأي واحدة جربت شحال من طريقة وما حبتش تنفع معاها وما هيش حابة تجرب الأدوية نتاع الطبيب، اليوم جبت لك الحل بهذا السر الطبيعي الرائع جدا. أشر به إن شاء الله، سواء كان دراري صغار من عامين وطلع إلى الكبار. إن شاء الله إن شاء الله يا ربي يكون مفيد لكم، لذيذ وكذلك صحي، وأيضا عنده مفعول قوي يخلصك من الكحة ومن هذوك الآثار نتاع الكحة. إن شاء الله ما نطولش عليكم حبيباتي، ونروحوا للوصفة. اللي راهي تزور فينا أول مرة على القناة، ما تنسيش حبيبتي الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس وضغط اللايك باش يوصلك كل جديد. واش نحتاجو إلى حبة، كاين اللي يسميها فجل، كاين اللي يسميها خردل، كل واحد كيفاش يسميها. نحتاجو حبة من الفجل هذا اللي فيه الأحمر من فوق، ونحتاجو إلى سكر جلاسي. فقط هادو زوج مكونات اللي نحتاجوهم في وصفتنا اليوم. واش رايحين نديرو؟ أول حاجة رايحين نحو الراس هذا تاع الفجل تاعنا عادي، بعد ما تكونوا نقيتوها وتكون نظيفة ومغسولة وكلش، ونجيب نحفره بالمغرف، نحفر حفرة من الوسط كما راكم تشوفوا بالمغرف هكذا، نحفرها مليح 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 يعني حتى يولي قالب. اللي راهي تزور فيا اول مره على القناه بليز يا جماعه ديروا لي لايك باش يوصل الفيديو لاكبر عدد من المشاهدين ويستفادوا الناس كامل. نحفرها مليح. فقط الناس اللي راهو عندهم السكري وكذا ما ننصحهمش بالوصفة، لأنها ما تصلحش للناس اللي عندهم السكري، لأن طبعا مش رايحين نزيدوا عليهم. هذه تصلح للناس العاديين اللي ما عندها حتى مرض، حتى للأطفال الصغار سواء كانوا صغار أو كبار تصلح لهم هذه الوصفة. كما راكم تشوفوا جبت وفرغتها كامل مليح. من بعدين نجيب كاس تاع تاي باش نحطها برك توقف عليه هكا تبقى واقفة. بعدين بكل سهولة نصب السكر جلاسي أو سكر بودرة، نصبه وسط الفجل نتاعي اللي حفرتها كما هكذا. كما قلت لكم راني ما نحط لكمش وصفة بلا ما نكون جربتها شخصيا أو عطاوني ناس تجاربهم صح ونفعتهم، ما نجربهاش وراني شفتها وجربوها شحال من واحد وجربت منها أيضا، ويعني الحمد لله وصفة رائعة وسهلة جدا. بعد ما تعمري الحبة الفجل نتاعك كامل هكذا بهذه الطريقة، تعودي تغطيها بالهذيك اللي بقى، ومن بعد نخلوها لمدة ليلة كاملة. وهي هكاك نخلوها في البرة برك، ما نديروهاش في الفريجيدار ولا في بلاصة سخونة، حطيها برك في الكوزينة وغطيها وخليها لمدة ليلة كاملة في البرة أو في الثلاجة. تقدري تستحفظي بها في الثلاجة، لكن من الأحسن أنك تخليها البرة. بعد ما خليتها البرة كما راكم تشوفوا ذاب كامل هذاك السكر، وحتى الحبة تاع الفجل تاعي ولات طرية، وطلقت المفعول نتاع السكر ومع المفعول نتاع الفجل. شوفوا هنايا راني شويه زربت، بقى لي شويه برك سكر جلاسي ما ذابش، لكن قد ما تخلوها قد ما راح يذوب. هاد السيرو تشربوا منه مره صباح مره في القيله ومره في الليل، ورايحين تلقوا نتيجه مذهله ان شاء الله، طهورا ان شاء الله. ما تنسونيش كما قلت لكم، ما تنسوش الاشتراك في القناه، وكذلك ما تنسوش تحطوا لي تعليقاتكم وارائكم، واي وصفه حبيتوها قوليها لي. مرحبا بكم ومرحبا بالجميع. نتلاقوا في فيديوهات اخرى وفي وصفات اخرى مع ام نبراس. دمتم في رعايه الله وحفظه. سلام.